حضرات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کی ہماری یہ پر نور محفل قرآن کریم کے لیے سجی ہے، تو اب مناسب ہے کہ حفاظ کرام کے نام ان کے اساتذہ پیش کیے جائے، اور اس کے بعد ہمارا ہر حافظ انفرادی طور پر سورہ ناز، سورہ فاتحہ اور ابتدائی سورہ بقرہ کی آیت کی تکمیل کریں گے، اور اس کے بعد ہم حضرت کے خطاب سے مستفیض ہوں گے۔ ان خوش نصیب حفاظ میں آج کی پوری جماعت 16 افراد پر مشتمل ہے۔ سب سے پہلے حافظ محمد یاسر میواتی، جنہوں نے تکمیل کی ہے حافظ سلیمان صاحب باندوی۔ نمبر 2 حافظ محمد ریان بمبوی، جنہوں نے تکمیل کی ہے مولانا عبدالرحمن صاحب پالن پوری۔ نمبر 3 حافظ محمد نعمان بڑودوی، جنہوں نے تکمیل کی ہے مولانا اقبال صاحب موڑاسا۔ نمبر 4 حافظ محمد مشرف مدوبنی، انہوں نے تکمیل کی ہے مولانا طیب صاحب ٹنکاروی۔ نمبر 5 حافظ زین العابدین لکھنوی، انہوں نے بھی تکمیل کی ہے مولانا طیب صاحب کے پاس۔ نمبر 6 حافظ محمد حذیفہ دلیوی، انہوں نے تکمیل کی ہے مولانا مختار صاحب وسنگری۔ نمبر 7 حافظ محمد عفان باندوی، انہوں نے تکمیل کی ہے قاری اخلاص صاحب سلوڑی کے پاس۔ یہاں رک کر یہ بات عرض کرنا، مناسب معلوم ہوتا ہے کہ جس حافظ کا میں نے نام لیا، حافظ محمد عفان، ان کے والد بزرگوار ہم سب کے استاد جناب حافظ سلیمان صاحب باندوی دامت برکاتہم العالیہ ہے، جنہوں نے تربیت پائی ہے قاری صدیق صاحب باندوی رحمۃ اللہ علیہ کے زیر سایہ، اور حضرت کی ادارے کے تعلق سے جو خدمات ہے وہ اپنی نوعیت میں انفرادیت رکھتی ہے۔ صبح ہوتی ہے، حضرت ہی کے دیدار سے ہم صبح کرتے ہیں، مسجد میں جب نماز میں حاضر ہوتے ہیں حضرت ہی کو صفوں میں گھومتا دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد جب ہم تھک ہار کے مطبخ کا رخ کرتے ہیں تو وہاں پر یہ تھکا ہوا لیکن حساس اور بشاش چہرہ ہمیں بغیر تھکن کے نظر آتا ہے، اور پھر جب ہم کھا کے خواب خرگوش میں سو جاتے ہیں تو 1 بجے جا کر کھانا تناول کر کے 1:45 بجے پھر اٹھانے کے لیے، پھر ظہر کے لیے، پھر درسگاہ، پھر عصر میں مطبخ، یہی ان کی چال چلگت اور گفتار کردار ہر وقت، یعنی حافظ صاحب ایک خدمت کا استعارہ ہے، اور انہی خدمتوں کے صلے میں اللہ نے حضرت کو 3 صاحبزادے دیے، اور تینوں نے الحمدللہ یہی تکمیل کی، اور یہ ان کی آخری کڑی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ مبارک سلسلہ حضرت کے خاندان میں قیامت تک باقی رکھے، اور حضرت کی خدمتوں کا صلہ اللہ دنیا اور آخرت میں خوب سے خوب عطا فرمائے۔ نمبر 8 حافظ احمد گاندھی نگری، جنہوں نے تکمیل کی ہے قاری اخلاص صاحب سلوڑی کے پاس۔ نمبر 9 حافظ محمد علی جلگاؤں، انہوں نے تکمیل کی ہے مولانا طاہر صاحب سلوڑی کے پاس۔ نمبر 10 حافظ محمد عمر سیلمبا، انہوں نے تکمیل کی ہے مولانا طاہر صاحب سلوڑی کے پاس۔ نمبر 11 حافظ محمد یاسین برہان پوری، جنہوں نے تکمیل کی ہے مولانا طیب صاحب موسالی کے پاس۔ اسی طرح حافظ محمد عدنان صورتی، حافظ محمد سعد شیر پوری، ان دونوں نے بھی مولانا طیب صاحب کے پاس تکمیل کی ہے۔ نمبر 14 حافظ زین العابدین گوڑادرہ، جنہوں نے تکمیل کی ہے اپنے والد بزرگوار حافظ عبدالحی صاحب گوڑادرہ کے پاس، یہ بھی یہاں کے قدیم اساتذہ میں ہے، اور ماشاءاللہ ان کی خدمات بھی اور امور مفوضہ میں اپنی پوری ذمہ داری ادا کرتے ہیں۔ اللہ نے ان کے بھی دونوں صاحبزادوں کو حافظ بننے کی سعادت عطا فرمائی۔ ہم دعا گو ہے کہ اللہ اس سلسلے کو مزید جاری فرمائے۔ نمبر 15 حافظ محمد ابراہیم باردولی، انہوں نے تکمیل کی ہے مولانا حذیفہ صاحب سلوڑی کے پاس، اور اس فوج کے آخری فوجی ہے حافظ محمد امن پھولیرا، انہوں نے مولانا حذیفہ صاحب سلوڑی کے پاس تکمیل کی ہے۔
ہم ان کو پھر ایک مرتبہ جمی حفاظ کو، ان کے اساتذہ کرام کو، ان کے والیان اور متعلقین کو خوب مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ اللہ ان کو دنیا اور آخرت میں آپ سب کے حق میں اس کو مبارک کرے۔ اب انشاءاللہ یہ حفاظ یکے بعد دیگر تکمیل کریں گے، اس کے بعد حضرت کا خطاب ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، صدق الله العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये 16 बच्चों ने जो इस वक्त कलाम मजीद की तकमील की और आखिरी आयत को तिलावत किया, जिस अंदाज से तलबा पढ़ रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही थी कि असातिज़ा ने इनके बहुत मेहनत की है इन बच्चों पर कि इतना बेहतरीन अंदाज में कुरान मजीद पढ़ रहे हैं। जहाँ इनके असातिज़ा की यानी हिफ्ज़ के उस्ताद की मेहनत है, वहीं पर बहुत ही काबिल मुबारक है और बहुत ही ज़्यादा मुबारकबादी के मुस्तहिक है वो असातिज़ा जो इनको तजवीद पढ़ाते हैं, जो इनको लहजे की मश्क कराते हैं। मैं उन कुर्रा हजरात की खिदमत में भी बहुत ही मुबारकबादी पेश करता हूँ और तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हजरात भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मेहनत से उनके लहजे को पर तवज्जो देते हैं, उनके अदा पर तवज्जो देते हैं। और इस मौके पर असल अजर तो अल्लाह ताला ही देने वाले हैं। इसका असातिज़ा हिफ्ज़ को भी, असातिज़ा तजवीद को भी और जितने भी असातिज़ा हम पढ़ने पढ़ाने वाले, असल अजर तो अल्लाह ही देने वाले हैं। लेकिन मैं इस मौके पर जो है हमारे कुर्राए तजवीद जो इन बच्चों के जिन्होंने तकमील हिफ्ज़ की और जो बच्चे जिन तजवीद के उस्ताद से मुंसलिक है, मुताल्लिक है, उन उस्ताद को इंशाअल्लाह 3-3 हज़ार रुपये इनाम दिया जाएगा और उसके साथ साथ उनके जो हिफ्ज़ के उस्ताद है उनको भी इंशाअल्लाह 3-3 हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। जो बच्चे हाफिज हुए हैं उनको मेरी तरफ से एक तस्वीर दे दो। ये मेरी तस्वीर का नाम है जानदार, शानदार, मालदार, दीनदार।